السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نصايبوا البنيه اللي بمكونات بسيطه بزاف ولكن النتيجه تجي روعه، تيجيو زوينين بزاف وهذا هو وقتهم. عندنا في المقادير زلافه كبيره ديال الفورس وزلافه ديال الفينو. عندي 2 معالق كبار ديال السكر حبيبات او سنيده، عندي 2 معالق ديال الحليب غبره نيدو، عندي 4 المعالق ديال الزبده. والزبده انا تعجبني نديرها نوا بحال النوازيت، ديروها في العافيه منقوصه وتخليوها حتى تولي هكا اللون ديالها قهوي. عندي معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه هاد الحبيبات، ومعلقه صغيره ديال الملحه، ساشي ديال الخماره 7 غرام، وساشي ديال الفاني. وعندي الماء القدر الكافي باش نجمعوا العجينه. انا غنعبر بهذا الكاس هذا بحال العنبه، غادي يهز ليا 2 كيسان ونص حتى 3 الكيسان على حسب الطحين. انا غنعبر بالكاس ونقول لكم شحال بالضبط غادي تحتاجوا ديال الماء. اول حاجه غادي ناخذوا الطحين نديروه في العجانه، من بعد غادي نزيدوا المكونات كاملين. غادي نزيد السكر، الحليب بودغ، معلقه صغيره ديال الملحه، ساشي ديال الفاني، وساشي ديال الخميره، خميره الفوريه معلقه كبيره، و4 المعالق ديال الزبده. هاد بورنوازيت تديروها الذوب وتخليوها على عافيه مهيله حتى تولي اللون ديالها قهوي بلا ما تحرق، تعطي نسمه زوينه. غنسد العجانه وغنبقى ندورها ونبقى نزيد الماء بشويه وغنعبر لكم بالكاس باش نعطيكم الماء بالضبط اللي غادي يجمع لنا العجينه. بالنسبه للماء غادي نحتاجو 3 الكيسان ونص ديال العنبه، والدليك خصو يتدلك مزيان، سواء عجنتوها بيدكم سواء عجنتوها في العجانه تدلك مزيان. يعني الا دلكتوها بيدكم تدلكوها بديك الطريقه اللي تدخلوا فيها الهواء مزيان وتدلك، يعني تدلكوها وتخليوها حتى تحت وتعاودوا تدلكوها حتى تدلك مزيان. انا غنزيد ندور شي 5 دقائق هكا ولا هذا ديال ندور العجانه شي 5 دقائق باش تزيد تدلك مزيان، ومن بعد غادي نخليها تخمر 1 ساعه. ولا دابا الحال سخون دغيا تيخمر، دغيا العجينه تتخمر، يعني 1 ساعه نص ساعه ولا ساعه الا ربع غادي يضاعف الحجم ديالها. ندوزو باش نقطعوها. صافي العجينه ديالنا من بعد ما تعجنات مزيان خصها تدلك مزيان حتى تولي هكا تتقيسوها ما تتلصقش لكم في اليدين، تتعجن مزيان تتدلك، يعني تولي الملمس ديالها ناعم. صافي غادي نخليوها في هنا، نخليها في هذا البول ونغطيها بشي حاجه من الفوق، نخليها حتى تضاعف الحجم ديالها ونعاودو نتلاقاو باش باش نشكلوا البنيه ديالنا بالطريقه اللي بغينا. ودابا من بعد ما خمرت العجينه ديال البنيه ديالنا تضاعف الحجم ديالها، غادي نهبطوا نخرجوا منها الهواء بحال ديما. العجينه ديالها تكون ما خفيفه ما قاصحه وتكون مدلوكه مزيان، تيجي الملمس ديالها هكا. صافي غادي نرش شويه ديال الطحين على السطح ديال البوطاجي، نقطع القياس اللي بغيت نخدم به. من الاحسن ندير لهم هكا نلويوهم كاملين هكا ونخليوهم باش ملي نجيو نطلقوهم نلقاوهم يساعدونا في الطلاق بحال هكا. صافي هاد الجوج غنخليهم يرتاحوا وغنبدا بهذه اللي طلقت الاولى. صافي كافي بحال هكا، ما ترقوهمش مزيان، تنخليوهم بين وبين ما يكونوش غلاضين بزاف وما ترقوهمش اكثر من القياس، من غير لا بغيتوهم هكا من الداخل ما تكونش كاع فيهم هذيك البضعه اللي تتكون داخل، يعني يكونوا خاويين في الخضر، ديك الساعه تقدروا ترقوهم اكثر من هكا. ولكن الا بغيتوهم شويه يجيوكم عامرين شويه من الداخل
تخليوهم بهذا القياس هذا. ودابا انا عندي هادو كنت خديتهم من بيم، تيديروا غير شي 6 دراهم وزوينين بزاف. تحتاجوا بحال بالنسبه لهذه تحتاج للصابلي اللي تنعمرو بالكونفيتور، وهادو البيتزا ولا اي حاجه. انا غادي نختار هذا المويان هذا، غنقطع به هادو اللي غنعمر بالكريم باتيسري. غادي شفتوا ما تيكونوش غلاضين بزاف وما تيكونوش رقاق بحال هكا. وغادي تاخذوا شي لاطه وتفرشوا فيها شي منديل نقي وتحطوهم باش غنخليوهم يخمروا قبل ما نقليوهم. صافينا غنستفهم بهذا الشكل هذا لاطه اللي تتفرشوا لها هكا شي منديل نقي، وغادي نخليهم حتى يخمروا. خاص تكون عندكم زيت كثيره، شي مقله اللي غارقه ولا طنجره ولا كاسرول اللي تكون ثقيله وتنقليوهم. وغناخذ هذا اللي كبير شويه، ناخذ هذا موين، هذا الكبير ديالهم صافي. وغادي نقطع في الاول هكا، نحيد هذه محسوباش، بحال غندير نصف دائره على هذا الشكل هذا. صافي بهذا الشكل هذا تنعاودو نغطيوهم. وغادي ندير الشكل اللي تيجي بحال البنيه اللي تيتباع مثلا نكونوا في البحر، ولا هذا البنيه العاديه اللي تيجي متقوب من الوسط. ونكمل القياس العجينه اللي عندي كامل، نخليهم يخمروا ندوزو باش نعاودو نقليوهم. ودابا العجينه الثالثه، شفتوا ملي تتلوها وتخليوها تجيو تخدموا تتساليو الاولى ودوزو الثانيه ولا الثالثه تلقاوها طلقات، تتساعدكم دغيا تتطلق. صافي غير هكا، ما غاديش نرققها بزاف. وغناخذ هذا وغادي نقطع ودابا باش ما تجينيش الا درت وحده في هادو غتجيني بهاد البلاصه اللي تكون خاويه غتجيني كبيره بزاف وانا ما بغيتهاش هكاك. غناخذ غير غطاء الزيت ولا عندكم شي غطاء هكا، وغادي نجي الوسط ونقطع بحال هكا. وغادي ناخذ هادو حتى هما خديتهم في نفس الوقت ملي خديت هادو حتى هما تيديروا 6 دراهم. وغادي ندير بهم، غندير هذا وهذا والاخر حتى هو هكاك. يعني هكا نديروا الوليدات. انا هادو ولدي صغير اللي كنختارهم، كنت نشوف معهما بين تيديروا العروض مره تشوفي شنو خاصك، كان تيشوف معايا وقال لي ماما بغيتكم. ما عارف الدراري تيحمقوا على هذا الشيء. غندير لهم هذا الوليد هذا صغيور، ومن بعد غادي ناخذ ندير بهذا.
صافي غنستهم بحال هكا. انا غنكمل بهذه الطريقه هذه كما شفتوا 3 اشكال. غنبقى لي غير هذا غنساليه ونغطيها تخليها تخمر عاودو نتلاقاو باش نقليو. ودابا خلينا البيني ديالنا تيخمروا وغادي نصايب كريم باتيسري باش غادي نعمر هذوك لي بيني اللي دايرين. غنعمرهم بلا كريم باتيسري وحدين غندير فيهم شوكولا نوار. وهذوك اللي دايرين ثقوبين غندير لهم غير سكر بودر. بالنسبه هذوك اللي دايرين نعمرهم بالكريم باتيسري دونك غادي نحتاجو نص لتر د الحليب وغنحتاج 2 معالق ونص ديال السكر، ودائما السكر تنقول بحسب الذوق، و3 د المعالق ديال البودر ديال الكريم باتيسري وساشي د الفاني. اول حاجه وغنحتاجو حتى الزبده، معلقه كبيره د الزبده حتى تتعقد عاد تنزيدو عليها الزبده. درت السكر، غادي نزيد بودر ديال كريم باتيسري، نزيد ساشي ديال الفاني، وغادي نديرها في كاسرول ونقص عليها العافيه ونبقى نحرك ما نحبس بالتحرك حتى تعقد. وغنزيد عليها معلقه كبيره ديال الزبده نوعها مزيان ولا حتى كان ديال الطاس حتى هي ديروها ماشي مشكل. صافي غتنقصوا العافيه، ما تخليوش مجهده بزاف، تكون متوسطه، وتبقاو تحركوها حتى تتعقد. ومن بعد غادي نطفي البوطون، نزيد عليها معلقه زبده وغادي تكون واجده. نديروها في لابوش هادي ملي تقلاو البيني تكون عندنا واجده باش تنعمروهم. صافي بعد ما عقدت غادي نطفي عليها نزيد معلقه الزبده. صافي غادي نزيد معلقه كبيره هكا ديال الزبده ولا طريف هكا الزبده، تبقاو تحركوا حتى تيذوب وتتخليوها تديروها في شي زلافه وتغطيوها بفيلم اليمونطير. وهذاك الفيلم اليمونطير غيكون قايس الوجه ديال لا كريم باش ما ديرش لينا ديك القشره من الفوق. البيني ديالنا من بعد ما تيخمر غتلاحظوا كيفاش خمر، تتبركوا هكا وتحيدوا صبعكم تتعاود ترجع لبلاصتها. والزيت عندنا تيسخن، غادي نبداو نقليو. صافي حطوها كيتقلاو وحاولوا ما امكن ديروا الزيت بحال هكا على الوجه باش ما يتخسرش الوجه ديالها يشمشوا هكا. كتشوفوا راه تيبدا يتنفخ بحال هكا، وتقلبوها سوق بلاص باش تتنفخ مزيان. غادي نحط واحده اخرى ودائما ديروا الزيت بحال هكا. الا ما درتو باش من الاولى تيجي وجه ديالها مشوه ما تيجيش زوين بزاف. ومن بعد تتنفخ تتقلبوها على الجهه الاخرى. ودابا هاد الاخص بسيكين هاد الدبيب هذا تا هو غادي يتخلى. شفتوا يجي شكلهم زوين والوليدات تيفرحوا بهم بزاف. نفس الطريقه خصكم ديروا الزيت من الوجه هكا، ومن بعد غادي نقلبوه هكا. بالنسبه لهادو انا درت لهم غير وجههم هكا في السكر سنيده، وهادو غادي ندير لهم انا درت هذا درت فيه شوكولا دايبه دوزتها وزدت عليها شويه د الحليب وغادي نحاول
صافي زينتهم هكا بشكلاط، وتقدروا تغطسوا ليهم وجههم في الشوكولا. وهادو شفتوا كيفاش شحال تيتنفخوا. غادي ناخذ البوشادوي نعمرها بالكريم باتيسري ونعمرها. غادي ناخذ بحال هكا تديروا شي تقيبه هنا صافي تعمروهم بالقياس، تحطوهم كتستفوا. البني ديالنا تيجي على هذا الشكل هذا. انا عاد درت له غير السكر، درتو هنا في الطبسيل بوحدو، هذا درتو هكا في هذا البلاطو، في هذا الطبسيل عندي اللي طويل. شفتوا معايا درت لهم غير هكا خطوط ديال الشوكولا نوار، وتقدروا ديروا شوكولا بلو ولا تزينوهم بالشكل اللي بغيتو، ولا تغطسوا لهم وجههم في الشوكولا وديروا هذيك الفيربيسال ديال الشوكولا. هادو انا عمرتهم بالكريم باتيسير ودرت لهم سكر كلاص من الفوق، تيجيو زوينين بزاف. هادو ديال ولادي، هادو درت لهم سكر كلاص، وهادي درت لهم الدراري تيبغيو الشوكولا درت لهم شوكولا في الوجه. وكو كانت عندي الفيرميسيل هذيك الشوكولا الحبيبات كون درتها، يعني ما عنديش خليتهم غير هكا. كي الدراري صغار تيفرحوا بهذا الشيء بزاف. كيف ما شفتوا هذا هو الشكل النهائي ديال البيني. نتمنى تجربوه ويعجبكم. اكيد غادي يعجبكم، تيجي زوين بزاف بزاف بالمقادير اللي هي بسيطه وتيتنفخ. خصكم دائما تردوا البال غير بحال في الطياب، ماشي تحطوه هكا في الزيت بارد ولا تحطوه تخليو، ضروري تبقاو ديروا له الزيت في الوجه باش ما تتخسرش ليه الوجه ديالو، تيتنفخ مزيان. وتطردوا مع البال باش ما يتحرقش، وصافي هادشي ما كان. وتتقلبوه قبل ما يتحمر من الجهه الاولى. والتزيين تيبقى اختياري، تقدروا تزينوه كيف ما بغيتو. تقدروا ديروا غير سكر كلاص وسنيده ولا غير الشوكولا ولا كيف ما عجبكم، تيبقى حسب الذوق. ولا كان عندكم انيفرسير وبغيتو ديروا هكا بوفي منوع ديال هكا ديال هادشي هذا، تقدروا تزينوه ديروا هادو تغطسوا لهم وجههم في الشوكولا وديروا لهم الشوكولا بيضاء من الفوق. والاخرين حتى هما ديروا لهم شوكولا والحبيبات شوكولا. المهم زينوهم بالطريقه اللي بغيتو. كاينه بزاف الطرق ديال كيفاش نزينوا هاد لي دونالد ولا هاد البينيه هذا. غادي نحل معكم وحده تشوفوا شحال تيجي فتي وخاوي من الداخل. الا شفتوا تيتنفخ مزيان، ولكن من الداخل الا لاحظتوا تيكون خاوي. وهذاك الفينو تيعطيه هذيك الصفوريه هكا، تيجي صفر وتيجي زوين بزاف على هذا الشكل هذا. تيجي غزال، ثقوا بيا تيجي غزال، تيجي زوين بزاف. لا في المذاق ديالو ولا في هكا تيجي مهوي، تيجي لا مدقس لا والو، تيجي خاوي. هادو الا بغيتو تعمروهم. ولا كان عندكم، بغيت نقول لكم، الا كان عندكم فخاز تقدروا تزيدوا حتى الفخاز في هادو اللي دايرين عامرين بالكريم باتيسري. هاي تيجيو خاويين هكا. بغيتو نديرو بالشونتيه حتى بالكريم شونتيه طلعوها مزيان وديروها حتى هي تعمروهم بحال دابا درتو هذوك بالكريم باتيسري، هادو ديروهم بالكريم شونتيه ولا تعمروهم من الداخل بالشوكولا، تيجيو زوينين. شفتي؟ نتمنى تجربوهم ويعجبوكم. الى عجبوكم ما تنساوش ديروا لي لايك الفيديو، واللي اول مره غيشوف القناه مرحبا بيه. ولا بانت لكم شي ملاحظه بغيتو تقولها ليا ولا انتقاد ولا اي حاجه بغيتو تقولها لي تكتبوها لي لتحت في لي كومونتير. شكرا بحال ديما تنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى ما نكونش كنت ثقيله على قلبكم. وبسلامه حتى الفيديو اخر ان شاء الله.